المدام اللي بتحب الطبخ محتاجه اوبن كيتشن عشان ما ننعزلش عن بعض. انت قاعد في مساحه الاميوزمنت بتاعتك اللي هي ليفنج، الليفنج ده مفتوح على المطبخ، هي واقفه في المطبخ واخده تكييف تتفرج معاك على المسرحيه الجميله اللي انت مشغلها، وتقول لها تعالي بص الحته دي مش تيجي وبتاع، وتعالي يا نوها هي ومش عارف ايه وبتاع، لا شوفي فؤاد المهندس بيقول ايه، تقول لك ده انت يا اخي انتوا فصلتوا انتوا الاثنين عن بعض. بما ان هي بتحب الوقفه دي، في ستات كتير جدا ستات عظيمه بتحب الوقفه دي، هي كانت معزوله جوه في مساحه ضيقه جدا من الحر والزيت، فهي واقفه في المطبخ بتاعها ده الاوبن، انا واقف معاها ممكن الاقيها تعبت اتلسعت مش عارف ايه بتاع، جريت عليه، فاهم؟ في تواصل، ما دام انت بتقف هنا كتير وانا بقعد هنا كتير، انت بتمارسي هوايتك وانا بمارس هوايتي، وفي بيننا وبين بعض التواصل اللي هو يا احمد احط لك طماطم ولا فلفل، فانت تقول ما تقولهاش اي حاجه، هتزعل لو قلت لها اي حاجه، فاهم؟ فاللي هي مش واقفه بتسالك اكتر من ان هي بتتواصل معاك. انت لقيت افيه حلو وبتاع، رحت معلي البتاع التلفزيون، ويبقى برضه هي واخده بي او في من التلفزيون او بوينت اوف فيو هي شايفاه، فمن غير ما تخرج وتمشي في الطرقه او تنشف ايديها وهي جايه ايوه، وبعدين تيجي تقول لك فاهم ازاي عايز ايه، هي تبقى هنا انت هنا ماشي، نديها تكييف فما تبقاش واقفه حرانه، انت مستمتع بهوايتك هي مستمتعه بهوايتها. كركبه البيت بقى، مطبخ لازم يبقى متصمم بشكل كويس بحيث ان الجزء اللي بيتكركب فيه الحوض او الجزء اللي هيبقى فيه بهدله او الكلام ده كله ما يبقاش في البوينت فيو بتاعتي وانا قاعد، ما يبقاش قاعد كده حاسس المطبخ متكركب. ادوات النظافه اللي هتبقى مرميه في المطبخ والكلام ده كله مش لازم تبقى طالعه لي المساحه والمش عارف ايه والبتاع زي الخازوق كده، لا هم ليهم دولاب صغنن بشكل بتاع فاهم ازاي قافل عليهم، تمام. المطبخ كله معمول كشكل ديكور من بره مريح بالنسبه لي. دخلت استخدم الحمام، دخلت استخدم المطبخ، خلاص خلصنا او خلينا اكتيفيتي المطبخ للطبخ، لا نرزع فيه الغسال، يبقى احنا بعد ما خلصنا شغلنا الغساله، فشغلنا الور بتاعها، فشغلنا مش عارف ايه فيها الغسيل محطوط فواقف لي كده في المطبخ، كان بقى اوبن كيتشن ولا وات ايفر، في غرفه غسيل، يا سلام لو غرفه الغسيل دي على واجهه ولا على منشر يبقى منها فيها على طول. يعني انت متخيل غرفه الغسيل دي حاجه عبقريه. اللي بيكركب الحمام الهدوم، اللي بيكركب الاوض الهدوم، كل واحد ياخد الهدوم بتاعته يرميها في اوضه الغسيل بس شكرا، ماشي قفلنا الاوضه، الغساله هنا والدراير هنا والمسحوق هنا، الفوط النظيفه هنا، الملايات هنا، مش محطوطه في ضرفتك، فاهم؟ مش واخده مكان من مساحه الدولاب هناك، لا مساحه الدولاب بتاعي انا بفتح الضرفه بتاعتي، ده الخروج ده الدخول، ده الداخلي ده الخارجي، ده اللي متعلق، ده البيضه، فاهم؟ دايما اوضه الغسيل المثاليه انا دايما بقول ايه 60 سم كده في اخرهم شباك، وعلى شمالك 60 سم كمان دولاب بطول الاوض بقى ان كان 2 متر او 3 متر، الدولاب ده فيه الغساله والدرايه، فيه حوض صغنن وكله متقفل دولاب لحد السقف، حاطين فيه الملايات وحاطين فيه الفوط وادوات النظافه اللي احنا اتكلمنا عليها من شويه، واطباق الغسيل الحمراء والزرقاء والخضراء ومش عارف ايه اللي بتبقى مكركبه لي الحمام ومكركبه لي الكلام ده كله، وباسكت للغسيل بنرمي فيه الغسيل كله، والمنشر هنا تك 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 خلصنا، ومكان صغير كده نكوي. الاكتيفيتي المزعجه جدا بتاعه الغسيل دي هي اكتر اكتيفيتي مزعجه للراجل وللست ولكل لاي حد في البيت، موجوده في الغرفه دي. حتى لو وصلنا يعني وصل بينا الحريه الماديه ان انا هجيب حد كل فتره كده او كل اسبوع واحده هتيجي، فهتيجي تشغل الاوضه دي، تحط الغسيل وتخلصه وتكويه وبتاع، وتطلع لنا الغسيل مكوي، خلاص شكرا. الهدوم بتاعتك وادي الهدوم بتاعتك وادي الهدوم بتاعت البيبي، شكرا خلاص خلصنا. انت لو انت هتعمل الاكتيفيتي دي اسبوع او اسبوع، يعني انت هتعملها اسبوع ومراتك تعملها اسبوع، انت هتعملها اسبوع، خلاص الموضوع انتهى ومش مكركب البيت. حلو، مش هتكلم مراتك هتقول لك ايه لا ده انا عندي غسيل النهارده، ما فيش بقى، فاهم الاوبشن ده. هي اوضه شغاله، غساله خدت فيها دوره 6 ساعات، خدت دوره فيها 5 ساعات 7 ساعات، مع نفسها مهمه وضروريه جدا، باستخداماتك اهم من اي حاجه انت ممكن تبقى عاملها تاني في الشقه، او مساحه ريسبشن ضخمه جدا